السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. حبايبي واخواتي في كل مكان، أهلا بيكم. أنا جيهان ودي قناتي شغل يدوي جيهان الأنصاري. اتعودنا مع بعض من رمضان 2025 إن احنا نقول سؤال، وزي مسابقة بتعلمنا وبتفكرنا ب أحداث حصلت في ديننا الإسلامي، وكمان معلومات عامة. وياريت مع بعض نشارك وندعم بعض علشان نقدر نتواصل معكم، وكمان ناس تستفيد كلها. غير كل شيء كمان معلومات عامة مهمة جدا. سؤال الحلقة اللي فاتت كان بيقول: من هي آخر زوجات رسول الله صلى الله عليه وسلم محمد؟ الإجابة كانت آخر زوجة من زوجات الرسول صلى الله عليه وسلم هي أم المؤمنين ميمونة بنت الحارث رضي الله عنها. هسأل سؤال حلقة النهاردة، سؤال سهل برضو: كم مرة حج رسول الله صلى الله عليه وسلم واعتمر؟ كم مرة حج رسول الله صلى الله عليه وسلم واعتمر؟ وإن شاء الله مع بعض نلاقي الإجابة وندور عليها. اللي ما يعرفهاش يدور عليها ويعرفها لنا كلنا، واللي عارفها يبقى اكتبها في التعليقات. هنبدأ فيديو النهاردة ونقول بسم الله. بنبدأ مع بعض الدور 36 38 أو 37. تمام. بنطلع 1 2 3 4 5، وباجي هنا وبعمل عمود بلفة، وبدخل هنا وبعمل عمود 2 عمود 3 عمود، وبعدين 2 سلسلة وبعمل عمود بلفة. تمام. وبعدين 1 2 3 بدخل هنا اعمل غرزة حشو، 1 2 3 غرزة حشو هنا، 1 2 3 غرزة حشو هنا، 1 2 3 عمود بلفة، 1 2 3 غرزة حشو، 1 2 3 عمود بلفة. باجي في الغرزة هنا اللي قبليها اللي هي فيها 4 عواميد اللي هي الجزء دوت، فبعمل 2 سلسلة اللي هو الجزء ده، وباجي هنا في السلاسل وبعمل عمود 2 عمود 3 عمود 4 عمود. تمام. وبعدين 2 سلسلة واحط هنا عمود في اخر العواميد. وبعدين في الجزء ده كمان بعمل الناحية دي عمود 2 عمود 3 عمود بلفة. تمام. وبعدين 2 سلسلة وبعمل فوق العمود عمود. ادي الرسمة بتاعتي. تمام. باجي الخطوة اللي بعديها، دي الرسمة بتاعت بصوا هو هنيجي للجزء ده بعد ما عملنا العمود والجزء دوت من الشغل بتاعنا. بنيجي على الركن، باجي هنا بعمل 1 2 3 وبدخل هنا بعمل غرزة حشو، وبعدين 1 2 3 باجي هنا بعمل عمود بلفة. تمام. بشوف هنا في 4 فبعمل 1 2 سلسلة، وقبل ال4 دول باجي هنا في السلاسل وبعمل 3 عمود بلفة، 2 3 في السلاسل 3 عمود، وبعدين فوق العمود هنا بعمل عمود يبقوا 4. تمام. وبعدين 2 سلسلة باجي هنا بعمل عمود، وفي الجزء ده بعمل الناحية التانية هنا بعمل عمود 2 عمود، وباجي هنا فوق العمود بعمل عمود يبقوا 4. تمام. وبعدين 2 سلسلة
بدخل على العمود هنا في الركن وبعمل عمود بلفة، وبعدين 2 سلسلة، وباجي في ال3 سلاسل بعمل عمود، وبعدين 2 سلسلة، باجي هنا بعمل عمود الناحية التانية اهي، بعدين 2 سلسلة، عمود، وباجي هنا بدخل واعمل عمود، 2 عمود، وفوق العمود عمود، بعمل 2 سلسلة، وباجي في الاخر هنا فوق اخر عمود بعمل عمود، وفي السلاسل هنا بعمل عمود، 2 عمود، 3 عمود بلفة، يبقوا كده 4 يمين و4 شمال. تمام، انا كده عملت الركن بتاعي من الغرزة بتاعة السطر. تمام، هبدأ دلوقتي اعمل الضلع التاني عشان يبقى الرسمة على بعضيها كاملة، وده اللي بيخلي الشغل بيطول معانا لان كل سطر بيختلف طبعا. فهمشي انا زي ما عملت الناحية التانية، هعمل هنا 2 سلسلة، عمود، اهي عملت الركن هنا، بعدين هطلع 1 2 3 بدخل هنا اعمل غرزة حشو. تمام، 1 2 3، وباجي هنا بعمل فوق العمود ده عمود بلفة، بعدين 2 سلسلة، وفوق العمود ده كمان عمود، وباجي هنا في السلاسل بعمل ال4 عمود بتوعي بالشكل ده، 3 سلاسل و2 سلسلة، وبعمل فوق العمود هنا عمود، وبعدين بعمل 1 2 3 دول هشتغلهم 3 سلاسل غرزة حشو و3 سلاسل عمود. تمام، 3 سلاسل وغرزة حشو و3 سلاسل عمود. عملت 1 2 فاضل 1 1 2 3 غرزة حشو، 1 2 3 عمود بلفة، وبعدين 2 سلسلة، وبدخل في قبل ال4 دول بدخل هنا وبعمل 3 عمود بلفة، 2 3، وفي الرابع هنا في العمود. تمام، وبعدين 2 سلسلة، وباجي هنا في اخر عمود بعمل عمود بلفة، وفي السلاسل بعمل عمود، 2 عمود، 3 عمود بلفة، بعدين 2 سلسلة، وفوق العمود هنا بعمل عمود، بعدين 1 2 3 غرزة حشو، 1 2 3 عمود بلفة، 1 2 3 وغرزة حشو، 1 2 3 عمود بلفة، 1 2 3 غرزة حشو، 1 2 3 عمود بلفة، 1 2 3. باجي هنا قبل ال4 دول وبعمل 2 سلسلة، وبدخل هنا وبعمل زي ما عملت هنا طبعا عمود، 2 عمود، 3 عمود، وبعدين الرابع هنا. تمام، بعدين بعمل 2 سلسلة، عمود بالشكل ده، وببدأ اشتغل اهي. انا عملت زي دي بالظبط، وبعدين باجي اعمل الركن ده، بعمل 1
اتنين تلاتة غرزة حشو، 1 2 3 عمود. تمام. وبعدين 2 سلسلة، باجي هنا باجي اعمل ال3 عمود، 3 عمود، وفوق العمود هنا عمود. تمام. وبعدين 2 سلسلة، باجي هنا بعمل عمود، وفي ال4 هنا بعمل في سلسلتين بعمل عمود، 2 عمود، فوق العمود هنا بعمل عمود. تمام اهي. وبعدين بدخل 2 سلسلة، عمود، 2 سلسلة، وبدخل في النص هنا بعمل عمود، 2 سلسلة، في الناحية التانية هنا عمود، وبعدين 2 سلسلة، عمود الناحية كمان دي. وببدأ أنا بدخل هنا وبعمل 4 عمود في الناحية اليمين و4 في الشمال. طبعا هنا بعمل فوق كل عمود عمود، وبعدين 2 سلسلة وبعمل العمود الأخراني، وفي السلاسل دي هنا بعمل 3 عمود عشان يكملوا 4. وبعدين 2 سلسلة، وبعدين عمود هنا فوق العمود. تمام. انا كده عملت ايه؟ عملت الركن بتاعي والضلع كمان، عملت الركنين وعملت وسطهم الضلع بتاعنا اللي هنمشي بيه خطوة بخطوة. شايفين؟ انا هكتفي بالقدر دوت، وكمان هكمل الاضلاع كلهم بنفس الطريقة ونرجع تاني مع بعض. كده خلصنا السطر بتاعنا وهنبدأ بالسطر الجديد. هناخد هنا بداية السطر ال35. عدتهم تاني معلش انا غلطت في العدد. السطر 35 اللي احنا هنشتغل فيه. طبعا انا مش حاسبة السلاسل الاولانية، فمن غير السلاسل الاولانية 35 السطر دوت، وبالسلاسل 36. كده 2 3 4 5. وباجي هنا بعمل عمود بلفة بالشكل ده، وبعدين 2 سلسلة، عمود بلفة تاني. تمام. باجي هنا بعمل 2 عمود في الفراغ عشان يبقى 4 بعد ال4 اللي تحت. تمام اهو. وبعدين 1 2 3 4 5 وعمود بلفة، 1 2 3 4 5. هعمل هنا عمود بلفة تاني، 1 2 3 4 5، وهعمل عمود بلفة. يبقى كده 3 وحدات من الرسمة اهي. باجي انا عند الوحدة ال4 دول، فباجي قبليه هنا وبعمل 2 في النص عشان يبقى ال4 قبل ايه؟ قبل ال4 دول، يبقى في قبليهم 4 بالشكل ده. بعمل 2 سلسلة، وبعمل هنا عمود، و2 سلسلة، بعمل هنا عمود لفة، وبعمل 1 2 3 4 5. باجي ادخل هنا في العمود ده وبعمل عمود، وبعدين 2 سلسلة قبل ال4 هنا، بعمل هنا عمود، 2 عمود، وفوق العمود هنا عمود.
كده بكمل انا بعمل 2 سلسلة وعمود فوق العمود الاخراني، سلسلة وعمود هنا كده وحدتين، 2 سلسلة وعمود هنا، يبقى 3 وحدات. تمام، مربعات 1 2 3. هادي الشكل بتاعي. باجي في الفراغ هنا وبعمل عمود، 2 عمود، وفوق العمود هنا بعمل عمود، بعدين 2 سلسلة، وباجي هنا فوق العمود اللي في النص هنا بعمل عمود، بعدين 3 سلاسل، بقى في نفس المكان بعمل عمود، بعدين 2 سلسلة وعمود، وباجي هنا في الفراغ هنا بعمل 4 كده، 2 كده 3 كده 4. تمام، بعدين 2 سلسلة، وباجي اعمل عمود فوق العمود ده، و2 سلسلة وعمود تاني فوق العمود، واتنين سلسلة وعمود تالت، وبعدين في الجزء ده بعمل عمود، 2 عمود، بدخل هنا وبعمل فوق العمود عمود. تمام، بطلع 1 2 3 4 5، فوق العمود بعمل عمود. تمام، بطلع تاني 5 1 2 3 4 5، و لحظة 2 سلسلة بس، وبعمل هنا عمود، و2 سلسلة، وبعمل هنا عمود، وفي الجزء دوت بعمل الناحية دي كمان 2 عمود كده، 3 4. تمام، عشان يبقى الناحية هنا زي الناحية التانية بالظبط. اهي الرسمة بتاعتنا. تمام، بطلع 1 2 3 4 5، وبدخل بعمل فوق العمود عمود اللي قبل، 1 2 3 4 5، فوق العمود بعمل عمود، 1 2 3 4 5، وفوق العمود هنا بعمل عمود بلفة، وقبل ال4 دول بدخل هنا بعمل 2 عمود، 3 عمود، عشان بحسب العمود الاولاني اللي هو ده، بعد كده العمود الرابع في العمود فوق العمود كده، بعدين 2 سلسلة، عمود، 2 سلسلة عمود، 2 سلسلة عمود، 2 سلسلة عمود، بقى كده ايه 3 وحدات، 1 2 3. وباجي في الفراغ هنا وبعمل 2 كده عمود، كده 3 عمود، وكده الرابع. تمام، ادي 4، وادي الخطوة بتاعتي نصها اهي. تمام، بعد كده بطلع 3 وحدات، 5 سلسلة عمود، 1 2 3 4 5، عمود بلفة، 1 2 3 4 5، وعمود بلفة، 1 2 3 4 5،
في هنا 4 قبليها بعمل 4 برضو الجزء ده. تمام، والعمود فوق العمود. بعدين 2 سلسلة عمود، 2 سلسلة عمود. تمام، بدخل انا على الركن كده، وبعدين في هنا غرزة حشو بطلع 1 2 3 4 5، وبعمل فوقها كده في العمود بعمل غرزة عمود. وبعدين باجي هنا قبل الأربعة بدخل أكمل الأربعة بتوعي بالشكل ده. بعدين بطلع 2 سلسلة عمود 1 2 سلسلة عمود 2 2 سلسلة عمود 3، بكمل هنا وبشتغل عمود 2 عمود، وبعمل الرابع هنا. تمام، وبعدين 2 سلسلة وبشتغل هنا عمود، وبعدين 1 2 3 بدخل في نفس المكان بعمل عمود بلفة، وبعدين 2 سلسلة عمود، وبشتغل هنا الأربعة بتوعي 2 3، يبقوا كده 4. وهكمل بعد كده في الركن بتاعي زي ما عملت كده في الركن. شفتوا الجزء دوت اهو، زي ما عملت هنا عملت هنا بالظبط، والجزء دوت بقى في نص الرسمة والناحيتين شبه بعض. تمام، انا كده خلصت السطر بتاع النهارده وفكرته في ضلع من الاضلاع. طبعا هكمل ضلع الاضلاع الفاضله بره الكادر الطبيعي طبعا زي كل مره، وهقابلكم باذن الله في الجزء 13. شكرا لكم جدا والى اللقاء.